مساء الخير عليكم. vous êtes sur ma chaîne Soumi Cake. على بالي طولت عليكم شويه، غبت على لي ريزو سوسيو، يوتيوب، انستغرام، فيسبوك. الله غالب مون بير كان مريض. الحمد لله على كل حال. هاد لا فيديو كنت فيلميتها قبل ما يمرض مون بير، دونك جي با بو فير لو مونتاج، جافي با الطون. دوكا راني جيت نوري لكم لا غوسيت، تبعوا معايا بسم الله. بون حاجه الاولى شوفوني قسمت لكم حبه باش تشوفوا. دونك سي اون تارت او سيترون مورينغي، ما قلت لكمش. سي اون تارت او سيترون مورينغي aux amandes. دونك فيها اون بات سكري، كريم او سيترون اي مورينغ. بسم الله نبداو لا غوسيت. حاجه الاولى نبداو بلا بات سكري. عندنا 300 غرام دو بور، 500 غرام دو فارين، 190 غرام دو سكر غلاس. هنا عندي لي زاموند 170 غرام. هنا حمصتهم شويه توريفيي مي ومن بعد نرحيهم. وعندي 100 غرام دوف، يعني زوج حبات كي توزنوهم، سيل فاني اي لو زيست دو سيترون. هنا فاني سكر غلاس خدمت ببرودوي نونورس كيما راكم تشوفوا. فوالا دونك دون ان ريسيبيون نديرو لو بور، مع لو سكر غلاس ونخلطوهم بلا فوي ولا لو كا. دونك هنا نديرو ان كريماج. دونك كيما قلت لكم هذه سي اون بات سكري، انا درتها او زاموند. تحبوا ما ديروش لي زاموند معليش، الا كيما راكم حابين. انا برك حبيت ندير لها اللوز باسكو تمد غو هايل باللوز. اللوز على بالنا بلي يمشي بزاف مع لو سيترون. فوالا كيما راكم تشوفون نخلطها هكذا. دونك فيتاس ماكسيمال، ما عندهاش بروبليم. من نفهمكم على لي فيتاس كامل، شاك ايتاب عندها فيتاس تاعها. فوالا هنا نروح نزيدو لي زو. كيما قلت لكم لي زو نسحقوا 100 غرام. دونك نتوما توزنوا البيض. انا البيض تاعي سوا كانت كل حبه 50 غرام، دونك لي دو طاحوا لي 100 غرام. دونك هنا نديرو هكذا جو راكل لي بوردور. عاوكم جاتني شويه فيزا راني نهضر في لا فيديو، عندي شحال ما هدرت هكذا. فوالا هنايا كيما راكم تشوفوا نروح نزيد لي زوطرز انغريديون. شوفوا ان بو كريماج. فوالا لازم هكا تولي لكم بيضه. السكر هذاك يذوب بيان مع لو بور. هنا نروح نزيدو لي زاموند توريفيي اي مولو كيما راكم تشوفوا، ماشي لا بودر داموند. انا ما نحبش ندير لا بودر داموند باش نحس كي نكونوا ناكلو تحسوا هذاك لي زاموند. هنا نروح نزيد لو زيست دو سيترون، تحبوا ديروه تحبوا ما ديروش كيما حبيتو، ان توكا يزيد لو غو. وهنا عندي لو سيل اي لا فاني بيان سور. بيان سور تاميزي باينه. نروح نزيدو لا فارين لا بروميير كونتيتي. هنا راه كلش موزون، ماشي نديرو الفارينه زعما شويه ونشوفو، باسكو كلش راه موزون، حتى البيض راه موزون. يعني ماشي ما نديروش على حساب لا غروسور دي زو ولا، فهمتوني؟ فوالا هنا نخلطو بلا ماريز جوست شويه. لا بات سكري ما تحبش بزاف تتخلط بيان سور. كي نشوفوا ديك لا فارين دخلت بيان، نروح نزيدو لا دوزيام كونتيتي على ضربه كامل تاميزي. فوالا كيما راكم تشوفوا نصفيوها. ونزيد نخلط شويه ليجيرمون بلا ماريز، ونروح نرجعها لو بيتران هكذا كيما راكم تشوفوا. هنا شوفوا هنا كيما قلت لكم هنا فيتاس مينيمال، ما نطلعوش بزاف لا فيتاس، جوست تدخل لا فارين ونحبسو، ما نكتروش في التخلاط. هنا فوالا عندي هنايا الكورن نحبط بها لا بات. لازم تحطوها هكايا في ماشي لازم، مي دو بريفيرونس تخدموها هكا فوق لو بلان دو طرافاي. بيان سور لو بلان دو طرافاي تاعكم يكون دائما بروبر. وكيما راكم تشوفوني كيفاش راني نخدم فيها بيدي، ومن بعد بلو كوبات هكذايا، ما نمسوهاش بزاف باليد، ما نعجنوهاش. تري بيان. هاي ليك لا بات تكون هكايا كولونت، ومن بعد حتبرد. دونك هنا نقسمها اون دو بارتي ونحطها في لو بابي هدايا سولفوريزي، ونخليها في الفريجيدير قد ما تريح قد ما مليح. تقدروا تخلوها تبات. انا خليتها 2 heures او فريجيدير او ريفريجيراتور كيف فوالا. وكيما راكم تشوفوا معايا كيما قلت لكم خليتها تريح. فوالا
تري بيان. فوالا هنا مور ما خليتها ريحت فوالا نروحو نحطوها دون سور ان بابي كويسون ونحلها. دونك اونتر دو بابي كويسون نفتحوها بلو رولو ا باتيسري باش نبداو نخدمو لي فون دو تارت اي تو. فوالا شوفوا كيفاش ولات ما تلصقش تري بيان. دونك هنا عندي اون تكنيك جديده ما درتهاش معكم. هكا على ليد دون ريغل ديروا كامل هادوك لي بوردور باش تجيكم يونيفورم وتقيسوا بلو سيرسو اللي حين تخدموا به وتقطعوا هكا باش تجيكم كامل سوا ما تهبلكمش في الخدمه. دونك ان شاك فوا نخدم معكم ميثود جديده. فوالا كيما راهي نحطوها في الفريجيدير تريح تري بيان. هنا نروحوا لا دوزيام بارتي كي قسمنا لا بات اون دو. هنا درتها لكم فتحتها بلا بلو بابي سولفوريزي باش تشوفوا يعني ماشي لازم بابي كويسون فتحتها لكم بلي دو باش تعرفوا. فوالا هنا بلو سيرسو كيما راكم تشوفوا نخدم لو فون ونحطو تاني تريح فريجيدير. مول ما يريح هايليك نخدمو. شوفوا كيفاش ديروها تجيكم خدمه بلو فاسيل اي بلو براتيك. فوالا تري بيان كيما راكم تشوفوا. ومن بعد نخدمها تري بيان باش ما يكونش لو فيد وتجينا ممسوحه. هاد لاباط بزاف هايله. بون انا درت كونتيتي كبيره تقدروا تقسموا على 2 ولا على 3 كيما راكم حابين. فوالا هامليك لي فون دو تارت نحطوهم في كونجيلاتور يريحوا. دوكا نروحوا لا كريم او سيترون. عندنا نسحقوا 140 غرام دو جو دو سيترون 20 غرام دو مايزينا ولا فيكول دو مايس. هنا 2 جون دو راني وريت لكم 140 غرام دو سكر كريستاليزي 50 غرام دو بور وعندنا لو زيست دو سيترون. كيما دائما نقول لكم لو زيست كاين اللي ما يحبوش. انا بيرسونيلمون ما نحبوش بزاف تقدروا ديروه تقدروا ما ديروهش كيما حبيتوا. انا دون اون كاسرول ندير لو جو دو سيترون مع لا موitié تاع لا كونتيتي تاع لو سكر ونحطهم فوق النار يسخنوا. خلط غير شويه هكا باش يذوب شويه السكر. دونك هنا دون ان ريسيبيون نحط لي جون دو اللي قلت لكم عليهم مع لا موitié اللي بقات تاع لو سكر كريستاليزي. هنا نخلطو ديريكتومون لي جون دو مع لو سكر كريستاليزي سينو يطيبوا لنا. داكور سي امبورطون. هنا نخلط هكا بلو فوي حتى يذوب هذاك لو سكر تري بيان. شوفوا حتى يولي هكذا ابيض باش نروح نزيد لا مايزينا ولا فيكول دو مايس. فوالا اي لو زيست. دونك هنا تاني لا مايزينا لازم نخلطها تري بيان باش ما ديرليش لي غرومو. دونك هنا لو جو هذاك سخن تري بيان. شوفوا نرمي غير بالعقل باش لي زو ما يطيبوش. نرمي ونخلط حتى نكملو كامل لو جو هذاك. دونك هاد لا كريم تجيكم بزاف بنينه ماشي قارصه بزاف وماشي حلوه يعني بيان اكيليبري. كنت درت معكم ديجا لا تارت او سيترون دوك هنا نحطها لكم مي هذه سي اون اوتر ريسيت. نبدلو شويه كل مره ندير لكم حاجه. فوالا ونرجع كلش في لا كاسرول سور لو فو تري بيان كيما راكم تشوفوا هكذا. هاي الكمور ما طيب. شوفوا كيفاش تولي تبقى ليكيد ما تخافوش منها. نديروا لها لو بور هذاك ونزيدو نخلطو هكا باش تذوب في هذيك السخانه. وبيان سور نخلوها تريح. تحبوا تخليوها ليله كامله تحبوا كلكو زور المهم تشد روحها هاد لا كريم ما تخافوش منها. دونك انا دون اون اسيت كروز نحط كامل لا كونتيتي تاع لا كريم ونغطيها او كونتاكت بلو بابي سولفوريزي باش ما ديرليش هذيك لا كروت من الفوق تري بيان. ونخليها تريح او ريفريجيراتور كيما قلت لكم يعني قد ما تخلوها تريح قد ما مليح. داكوغ فوالا تري بيان. هنا هم لي فون دو تارت. شوفوا لا كويسون كيفاش نحب دائما نوري لكم لا كويسون لازم تكون بيان دوري كيما راكم تشوفوا. دونك هنا خدمت هادو وخدمت يعني لي تارتلات وخدمت وحده كبيره. دونك شفتوني راني مسحت كامل لي سيتها بلو تامي كيما كنت درت معكم في لا فيديو اللي نحطها لكم لا تارتو سيترون تلقاو لي ديتاي. ما حبيتش نعاودهم باش ما تجيش لا فيديو طويله. دونك هاي ليك لا كريم كي ريحت. شوفوا كيفاش شدت روحها
فوالا نديرها dans une poche ونبدا نخدم لو بوشاج. قلت لكم انا درت كونتيتي كبيره كيما راكم تشوفوا هاد لا كونتيتي وزادت بقات لي لاباط. فوالا ونروح نعمر لي فون دو تارت. هاي ليك كيما دائما نقول لكم خدموا بلا بوش باش تجيكم كامل قيس واحد، ماشي وحده فيها شويه وحده فيها بزاف. فوالا حتى نكملوها كامل. دونك انا هادو درتهم لو فون بهاد لا كريم او سيترون، وهذيك الكبيره ما درتهاش لي راهي اوفال، درت اون اوتر كريم باردون. دوك تشوفوا معايا. دونك هام ليك لي تارتلات ندير هكذا باش تحبط تري بيان، ما يبقاوش لي بول دير تري بيان. دونك هنا عندي خدمت اون كريم، درت لا بودر دو شانتيي مع جو دو سيترون طون بور طون و واش درت ثاني سكر غلاس. دونك لو غو كيما حبيتو لو سكر غلاس. علاش جات هكا ليكيد؟ باسكو لو جو دو سيترون ما يخليش لا بودر دو شانتيي تطلع. داكوغ دونك جيتال كامل لا كريم هكا كيما كنت تشوفوا بلا سباتول كودي، ما تخافوش تشد روحها ابري. فوالا هاي ليك حتى تجينا تولي نت تبان تري بيان ليس. دوكا نروحو نديرو لا ميرينغ. بون لا ميرينغ دوكا انا درتها لكم في اون فيديو وحدها، دوكا انا نخلي لكم لو لين تاعها باش ما نعاودوش لي زيتاب تجي طويله الفيديو. دونك بلا سباتول كودي درت ان موديل جديد، ما خدمتش بلا بوش. دونك كيما راكم تشوفوا هكا سي ان موديل اللي راهو شويه طوندونس. دونك نبدلو شويه من لي روزا سي تو، كل مره نديرو حاجه جديده. فوالا جوست بلا سباتول كودي هكذايا. وهنا طلعت لا بودر دو شانتيي مع الحليب. هنا خدمت برودوي نونورس. وعندي هنايا لا دوي سانت اونوري ندير فيها لا كريم شانتيي. هاد لا تارت الكبيره ما حبيتش نديرها بلا ميرينغ، حبيت حاجه واحده اخرى. فوالا حبيتها بلا شانتيي بلوتو. دونك تشوفوا كيفاش خدمت لا ديكوراسيون. فوالا هنايا شوفوا كيفاش خدمت. فوالا حاجه جديده ماشي غير لي روزاس هادوك، كل يوم نبدلو. هنا درت لا فeuille d'or pour la décoration. هكذا فوالا. وهنايا درت لي زاموند يعني بوغ رابلي بلي هاد لا تارت فيها اللوز لداخل، غلفتهم برك بلا فeuille d'or يعني حاجه جديده باش نخرجوا شويه من لوردينير. درتها هكذايا كما راكم تشوفوا ديجا تمد ديكور شباب، ان افي شباب. هنا درت لو زيس دو سيترون تاني بوغ رابلي بلي كاين سي اون تارت او سيترون او زاموند. ترشو غير هكا شويه ماشي حاجه، فو با اكزاجيري باش ما تسمعتش. دونك هنا سي بون كملنا خلاص لاست لا وسيت. فوالا راني حطيتهم لكم هادوما الصغار كيما راكم تشوفوا. تاني درت لهم دي زامون ديفيلي من الفوق باش نبقاو توجور في لو تام، وزدت لهم لو زيست دو سيترون كيما قلت لكم حاجه جديده لا ميرينغ هكذايا باش نخرجوا شويه من لي غوزاس. وهذه الكبيره كيما راكم تشوفوا كملناهم كامل. فوالا شوفوا لو فون دو تارت جا بيان دوري وممسوح تري بيان. دونك هذه الكبيره جو لي اوفرت، وهادوما صغار راني حنقسم لكم حبه. شوفوا من الداخل لا بات اي لا كريم او سيترون اي لا ميرينغ تانيت. دونك لا ريسيت دوجوردي ان شاء الله تكون عجبتكم. استناوني باذن الله في دوطخ ريسيت ان شاء الله. سلام.